ترجع منتخب تونس طيبة من المساكني، دراجي المساكني يبحث عن المساندة، المساكني يلا يا يوسف، الدراجي ياخذ كره طيبة من عند دراجي في المناطق الجزاء، فرصة تعادل وهدف تعادل، وهدف التعادل ممتاز، هدف التعادل ممتاز جدا. فتح الغربي يعطيك الصحة يا فاتح، فاتح الغربي عدل النتيجة. الدقيقة 20، الدقيقة 65 من المباراة، 1-1 بين تونس وسيراليون. كما قلنا منتخب ليس من الخطير، منتخب سيراليون عناصرنا تفوقوا من جميع المستويات في الحقيقة، فنيا بدنيا تكتيكيا. أول فرصة، أول عملية كانت منسقة، توصل كرة الفتح الغربي بامتياز، لاعب CSS لاعب النادي الصفاقسي يتمكن من تسجيل النتيجة، تعديل النتيجة. وهي الإعادة ممتازة، تصويبة ممتازة رائعة بفنيات المهاجمين، اللاعب فاتح الغربي عدل النتيجة. شوف الامتياز في المراوغة والامتياز الأكبر في التصويب في الزاوية الفارغة على يمين الحارس كوكلر اللي ما لقاه.